عليكم متتبعي قناة ديكور روبيو إديسيو. اليوم بغيت نوريكم هاد الصالون اللي هو جديد ديال 2023 بهاد المبرة digital اللي فيها الالوان بهاد الشكل ديال الذهبي وبهاد الخدمة ديال l'éponge والعود والطريقة ديال العمل ديالنا. نتمنى اللي ما مشتركش في القناة يشترك ويضغط على الجرس باش يوصلوا ديما الجديد، ويخلي لنا شي تعليق زوين فيه دعوة ديال الخير، ويدير j'aime. ومرحبا، فرجة ممتعة. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. as you fade away. As you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. وكان هذا هو الصالون ديالنا بهاد الكوطيات وبهاد اللوينات العاطيه ديال هاد المبره مبهجه، يعني المبره digital بهاد الاشكال اللي فيها. هاد اللوين الذهبي دخلنا عليه الكرونه والذهبي جا بطريقة بلديه وكتقلب كتولي طريقه رومية، يعني غادي تشوفوه معنا دابا بجوج تفريشات. خليكم مع الفيديو باش تفهموا اشنو تنقول. هادو الكالدوات درناهم بهاد العقيقات والهدبه، الفرماجات درناهم بالورده باش يديكراديو لينا الطلامط، جا على هاد الشكل هذا. وبالمناسبة هاد الصالون راه كدرت ليه الخاميه ولكن ما ركبناهاش مع يعني مع الطلامط، ركبناها حتى لموراهم. كنت باغي نوريها لكم ساعة ما كتبش، ماشي مشكل. كيف كتشوفوا معنا هذه هي الحطه الاولى بهاد الشكل هذا وبهاد الخدمة هذه، تبارك الله جا الروعة، ما عندي ما نقول، كلشي تيبان لكم قدام عينيكم. المخدات جاو بالورده والظهر ديالهم راه كيجي فيهم نص نص، يعني غادي تشوفوا حتى الظهر ديالو. الفرماجه جات بالورده، درنا لها المخدة ديالها حتى هي بالورده، لكن ملي غادي تقلب يعني الخدادي غادي يعطيك منظر اخر. غادي تبقاو معنا غادي تفهموني في كنهضر. جا الروعة بهذاك العود اللي جا منقوش عامر، حتى هو عطى واحد المنظر اللي هو زوين، الخدمة ديالو حتى هي طلعت زوينة تبارك الله. هذا هو الحطه الثانية ديالو، درت جوج حطات يعني باش الانسان تيعرف. لما تنقول لكم جوج حطات يعني تفرج كما بغيتي. غادي تشوف معنا الحطه الثانية اللي هي على هذا الشكل هذا، نص نص، درت وحده نص نص وحده بالورده. تشوفوا معنا الطريقة ديال نص نص وحده بالورده، عاوتاني كديكرادي المخدة، ما تجيش شكل واحد، تقدر تقلب كما بغيتي. يعني الانسان ما كيبقاش غادي على حطه وحده، كتولي الا طلع لك الموديل في راسك تقدر تقلب المخاد كيولي عاوتاني منظر اخر. كيف كتشوفوا معنا على هذا الشكل هذا، وتبارك الله راه جا زوين، اللهم بارك، والله يدخلوا على مواليه بالصحة والسلامة، ونتمنى يكون للجميع ان شاء الله. وكان هذا هو الصالون الجديد ديال 2023 بالمبرة digital، ونتمنى يعجبكم وما تبخلوش علينا ب j'aime وشي دعيوه ديال الخير. هذا هو الصالون اللي فرشناه لأشرف داري وكان عنده اقبال كبير، عاودنا درناه على الطريقة هذه. هنا غادي تشوفوا معنا عاوتاني ملي حطينا الطبالي على جاو على هذا الشكل هذا، الطبلة تبارك الله روعه، والدجاج ديال الطابله درناه بيض يعني باش يبين. وكيبقى الاذواق ديال الناس وصافي، كل وشنو تيبغي، كاين اللي كيبغي ال noir في الدجاج وكاين اللي كيبغي البيض، حنا على حساب الطلبيه ديال ال client. كان هذا هو الصالون ديال 2023 بالمبرة digital، نتمنى يعجبكم ونشوفكم في صالون جديد ان شاء الله. Don't leave me here.